الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر بسم الله दोबारा खराब पड़े بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر فصل आवाज आप ही निकाल रहे थे दोबारा पढ़ो वहाँ पे आवाज नहीं चाहिए जैसे आवाज को ढीला नहीं करो आवाज को जोर दो فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر الله جواب पढ़ने की कोशिश करो بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر दोबारा पढ़ने की आप بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر
पे कोशिश करो, आवाज़ खराब होने लगे तो फिर आगे जाओ ना, आवाज़ खराब होने नहीं दो। الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما وتعمل صالحا